ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه النهارده؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. باذن الله النهارده معانا موضوع جديد وحلقه جديده هنتكلم فيها عن قشره الشعر. ايه هي قشره الشعر؟ قشره الشعر دي عباره عن قشره بتطلع في فروه الراس نتيجه تساقط الخلايا الميته اللي موجوده في فروه الراس. الاول خليني اقول لكم ان فروه الراس بتفرز دهون عشان تحمي الشعر من الجفاف، ولما بنغسل الشعر بالشامبو بنشيل شوية من الطبقة الدهنية الموجودة في فروة الراس والطبقة اللي بره اللي بيكون موجود عليها بواقي كريم. ولو ما غسلناش شعرنا تتراكم الطبقة الدهنية على الشعر. طب نعرف ازاي نوع شعرنا عشان نعالجه ويبقى صحي وبيلمع ويطول بسرعة، وخصوصا ان كل نوع من انواع الشعر بيحتاج لعناية خاصة. معانا اول نوع من انواع الشعر الدهني. ده شعر بيظهر عليه الدهون عشان زيادة افراز الدهون من فروة الراس والجلد، وبيكون الشعر ناعم وفيه لمعة، وبيحتاج ان احنا نغسله على طول نتيجة تراكم الدهون وعشان نسلك خصلات الشعر اللي لازقة في بعض. تاني نوع الشعر الجاف. ده شعر بينخفض فيه افراز الغدد الدهنية بشكل كبير، وبيسبب جفاف الشعر وفقدان الحيوية واللمعان، والشعر دوت بيفقد بريقه بسرعة بعد الغسيل على طول. ومعانا تالت نوع الشعر المختلط، وده بيكون جامع بين النوعين الشعر الدهني والشعر الجاف في نفس الوقت، فنلاقي جذور الشعر دهنية في الجزء العلوي وجافة في نهاية الشعر، وده بيحتاج معاملة خاصة واهتمام كبير. ومعانا اخر نوع من انواع الشعر هو الشعر العادي، وده بيكون وسط بين الشعر الدهني والشعر الجاف، وكمية الزيت اللي بتنتجها فروة الراس بتكون متوازنة، عشان كده بيكون فيه لمعة بسيطة. وعشان شعرنا يبقى صحي اكتر محتاجين ان احنا نحدد درجة المسامية بتاعة الشعر. وتعالوا نتعرف مع بعض على ايه هي مسامية الشعر. مسامية الشعر هي قدرة الشعر على الاحتفاظ بالرطوبة واللمعان، وكل واحد فينا عنده درجة من مسامية الشعر مختلفة عن التاني، وبيكون في مستويات لمسامية الشعر، في مستوى عالي، في متوسط، وفي قليل. وعلشان نعرف درجة مسامية الشعر بتاعنا محتاجين ان احنا نعمل اختبارات مسامية الشعر، بس ليه شروط. اول شرط في الاختبارات ان يكون الشعر نظيف معلوش اي كريم او زيت ومش معمول فيه كرياتين او بروتين. الطريقة ان احنا اول حاجة هنجيب كوباية مية تكون في درجة حرارة الغرفة، ونحط فيها شعراية ونسيبها لمدة 5 دقايق، ونشوف درجة امتصاص الشعراية للمية، ونلاحظ لو مساميتها عالية هتمتص كمية مية كبيرة وتقع في اخر الكوباية، وده معناها ان الشعر مليان فتحات بتدخل رطوبة جواه بسرعة وبتخرج الرطوبة بسرعة، فبتخلي الشعر جاف وعايز يترطب على طول. ولو الشعراية مسميتها متوسطة هنلاقي الشعراية في نص كوباية المية، ولو لقينا الشعراية مسميتها قليلة جدا هنلاقيها على وش كوباية المية. وتاني اختبار هو غسل الشعر ونسيبه 5 دقايق. لو الشعر اتبل ونشف بسرعة يبقى الشعراية امتصت المية بسرعة، وبكده يبقى مسميتها عالية. ولو الشعراية اخدت وقت عشان تنشف يبقى كده مسميتها قليلة. وتالت اختبار هو اختبار المنتجات، يعني لو حطينا كريم او زيت على الشعر والشعر امتص بسرعة يبقى مسميته عالية، ولو الشعراية اخدت وقت علشان تمتص الكريم او الزيت اللي حاطينه عليه يبقى كده الشعراية مسميتها قليلة. رابع اختبار هو ملمس الشعر. ازاي بقى؟ هنمسك شعرة من الشعر بتاعنا ونشوف الملمس بتاعها، لو لقيناها خشنة وفيها تكسيرات تبقى مسميتها عالية جدا، ولو لقينا ملمس الشعراية ناعم تبقى المسمية منخفضة جدا. وعلى فكرة ممكن نلاقي ملمس الشعر من قدام مختلف عن ملمس الشعر ورا، فناخد بالنا عشان نعرف نتعامل مع شعرنا. وده بيخلينا نوضح نقطة مهمة وهي انكماش الشعر. يعني ايه انكماش الشعر؟ هو قلة طول الشعراية بعد تجفيف الشعر، وكل ما كان الانكماش اكبر كانت تموجاته اكبر. ومعانا صورة بتوضح انواع الشعر من ناحية الانكماش، وكل ما كان درجة الانكماش اكبر كل ما يكون مكتكت اكتر، وكل ما يكون درجة الانكماش قليلة كل ما يكون الشعر انسيابي. وبكده نكون فهمنا طبيعة شعرنا عشان نقدر نتعامل مع القشرة ويكون شعرنا صحي. وطبعا قشرة الشعر دي بتطلع نتيجة اسباب كتير جدا، اهمها جفاف الجلد، وده اتكلمنا عنه في الحلقة اللي فاتت،
هسيب لكم الرابط بتاعها باذن الله علشان اللي ما شافتش الحلقه. وتاني حاجه الامراض الجلديه زي الصدفيه. وتالت حاجه عدم غسل الشعر بانتظام، فبيسبب لتراكم الخلايا الجلديه الميته على فروه الراس. ورابع حاجه المبالغه بغسل الشعر. وخامس حاجه استعمال مستحضرات تصفيف الشعر بصفه دائمه. وخامس حاجه الضغط النفسي. وسادس حاجة نقص بعض العناصر الغذائية في الجسم. ومعانا آخر حاجة تراكم منتجات الشعر في فروة الراس. طيب دلوقتي احنا عايزين نصائح علشان نعالج قشرة الشعر عشان شعرنا يبقى صحي وبيلمع. نعمل ايه؟ أول حاجة تجنب تناول السكريات عشان بتسبب زيادة إفراز الزيوت في الجلد وظهور القشرة. تاني حاجة غسل الشعر بانتظام. تالت حاجة المحافظة على تناول وجبات غذائية جيدة تحتوي على فيتامين ب اللي هو فيتامين بي، وموجود في البيض والفراخ واللحمة واللبن والخضروات الورقية. تناول أطعمة تحتوي على الزنك، والزنك ده موجود في البقوليات وبذور القرع واليقطين والسمسم. تناول أطعمة تحتوي على أوميجا 3، وده موجود في الأسماك زي السلمون والتونة والسردين، وموجود في بذور الكتان وبذور الشيا، وموجود كمان في الشوكولاتة الداكنة. البعد عن مستحضرات الشعر المسببة للحساسية. تجنب التوتر. ومعانا النهاردة طرق التخلص من قشر الشعر بطرق بسيطة جدا وسهلة ممكن أي حد يقدر يعملها. أول طريقة معانا نجيب معلقة خل تفاح ونحطها على كوباية مية ونسيبه على الشعر والفروة لمدة 5 دقايق، وبعد كده نشطفه. ودي طريقة نعملها مرة في الأسبوع. ومعانا تاني طريقة النهاردة علشان نعالج قشرة الشعر عن طريق مساج فروة الراس لمدة 5 دقايق بزيت جوز الهند ومعاها نص ليمونة، وبعد كده نسيبهم 10 دقايق ونشطف الشعر. ودي نعملها مرة كل أسبوع. ولو عجبتك الحلقة اعملي لايك وسبسكرايب وشارك الفيديو مع صحباتك علشان يستفادوا ويتعلموا. ولو في أي سؤال عن الحلقة سيبيه تحت في التعليقات وهرد عليه بإذن الله. شكرا لمتابعتكم الحلقة معايا، واستنوني في حلقة جديدة بإذن الله. كان معاكم إيمان مصطفى.